معكم السي عصام بخير كلشي مزيان. السؤال اللي كاين هو الفرق بين غليسي والسو غليسي. شنو هو الفرق بيناتهم؟ هذا فعل عادي وهذا فعل برونومينو، ولكن الفرق الاستعمال ديالهم. السلام عليكم. شنو الفرق بين الافعال العاديه والافعال اللي كتسمى دي فيرب برونومينو؟ يعني مثلا اذا كان عندنا لو فيرب ريفيي وضفنا له سو، لان كاين فيرب سو ريفيي واش عندهم نفس المعنى او معنى مختلف. ان شاء الله عز وجل في هذا الفيديو هذا غادي نجاوب على هذا السؤال. معك استاذ حسن تطواني من سونتر 5x5. اذا كنت محتاج انك تتعلم احد هذه اللغات، الفرنسيه، الانجليزيه، الاسبانيه، العربيه او التركيه، تواصل معنا في الرقم هذا الواتساب الموجود اسفل الشاشه. ان شاء الله عز وجل احنا مستعدين نعاونوك، لدينا برامج مكثفه وكذلك الاثمنه ديالنا ان شاء الله عز وجل مناسبه. اذا نبداو على بركه الله درس اليوم. كما قلنا بان كاين واحد مجموعه ديال الافعال، مثلا لو فيرب لافي غسل، فيرمي اقفل، اغيتي يعني وقف شي واحد، جليسي ازلق يعني زلق شي حاجه، يعني جعل انها تنزلق. فهاد الافعال هادو كاينين في اللغه العربيه، في اللغه الفرنسيه عفوا. ففي المقابل ديالهم كتجبر نفس الافعال ولكن عندهم سو. كذلك كاين بعض الافعال اللي كاينين على شكل سو وما عندهمش يعني افعال عاديه. فهاد الافعال اللي فيهم سو، شنو الفرق ما بينهم وبين الافعال العاديه؟ فاذا قلنا هنا لافي اللي معنى ديالها غسل، فسو لافي المعنى ديالها اغتسل. اذا هذا اول يعني فرق بيناتهم، وان المعنى ديالهم كيتغير. مزيان. فنشوفوا مثلا هذا السيد هذا يغسل سياره. فاذا بغينا نقولوا باللغه الفرنسيه هو يغسل سياره، غادي نقولوا il lave une voiture. جيد. اذا عندنا هنايا سوجي اللي هو الفاعل، وعندنا هنايا الفعل اللي هو الفيرب، وكذلك عندنا هنا une voiture اللي هي مفعول به، يعني كومبليمون دوبجي ديريكت. فلاحظ بان عندنا في الجمله الفعل والفاعل والمفعول به. فهنا استعملنا الفيرب اللي هو عادي، لو فيرب لافي. جيد. هذا لو فيرب لافي كيعطينا بان الحدث يقع على السياره، يعني بان هذا الرجل هذا هو الذي يغسل السياره. جيد. بينما اذا مشينا نشوفوا مثال اخر اللي هو مثلا لو فيرب سو لافي، من بعد ما كنا شفنا لو فيرب لافي. لو فيرب لافي في المثال اللي فات، لو فيرب سو لافي في هذا المثال هذا. اذا هاد السيده هذه كتقول جو مو لاف. جو مو لاف معناها انا اغتسل. جيد. اذا بغيت نتكلم عليها انا غادي نقول هي تغتسل، فغادي نقول ال سو لاف. اذا لاحظ بان في هذه الجمله عندي هنايا الفاعل اللي هي السوجي، وعندي الفعل اللي هو الفيرب. اذا لاحظ بان ما عنديش مفعول به. علاش؟ لماذا لا يوجد مفعول به؟ لا يوجد مفعول به لان هذه البنت يعني تغسل نفسها. هي تغتسل يعني تغسل نفسها، يعني بان الحدث او الفعل نطبقه على الفاعل. لاحظتي؟ الفعل نطبقه على الفاعل. فالسيدة هي التي تغسل نفسها، او هذه البنت تغسل نفسها. ال سولاف. بينما في المثال الذي فات، في المثال السابق، كانت لدينا الرجل يغسل السيارة، بينما هنا البنت تغسل نفسها، هي التي تغتسل. جيد. مثلا إذا شفنا هذا المثال سنقول هنا Elle a glissé une portefeuille dans ma poche. إذا لدينا هنا une portefeuille، هي هذه يعني نضع فيها أوراق خاصة، بطاقات تعريف إلى آخره، والنقود. ولدينا هنا لا بوش. لا بوش هو الجيب، جيب السروال إلى آخره. ف إلى غليسي أزلق. إلى غليسي إن بورتفوي، يعني واحدة من هادو، دون ما بوش في داخل جيبي. غادي نبقاو مع المثال أو مع الجملة حد هنا. إل عندنا السوجي يعني الفاعل، أغليسي يعني الفيرب عندنا المفعول به. ولاحظ هنا إن بورتفوي كومبليمون دوبجي ديريكت، يعني مفعول به مباشر. فاعل فعل مفعول به. اللحظة اللي كيكون لدينا مفعول به في الجملة، يعني بأن الفاعل يطبق يعني حدث على المفعول به، يعني هو الذي أزلق إن بورتفوي. إذا هنا لدينا فيرب عادي، فيرب نورمال، هو لو فيرب غليسي. جيد. ولكن اللحظة اللي غادي نقول هذا المثال هذا سو بورتفوي، هذه
حاملة الأوراق. سو غليس تنزلق، هي التي تنزلق، إذن هي التي تطبق يعني على نفسها فعل معين، هي التي تنزلق. فاسيلمون دون ما بوش يعني بسرعة أو بسهولة في جيبي. إذا بقينا حد هنا لدينا هنا سوجي الفاعل والفيرب المفعول به، هادو لا علاقة لهم عفوا الفيرب الفعل، إذن هادو لا علاقة لهم بالمفعول به. إذن الفاعل والفعل فقط في الجملة، ولهذا فهي التي تنزلق يعني بأن هي التي تطبق على نفسها فعل معين الذي هو انزلق. إذن هذا الفرق ما بيناتهم. فهنا كنعرفوا بأنني اللحظة اللي نبغي نتكلم على راسي أنا أغتسل غادي نستعمل لو فيرب سو لافي، يعني غنستعمل فيرب فيها سو. اللحظة اللي غنبغي نتكلم على أنني أنا غسلت السيارة أو أنا أغسل السيارة فغادي نستعمل لو فيرب لافي، إذا جو لافي فواتير ببساطة. كنتمنى أنكم استفدتي من الدرس هذا ان شاء الله عز وجل. كما قلت لك محتاج احد هذه اللغات تواصل معنا في رقم الواتساب، مستعدين نعاونوك. تحدد المستوى ديالك وديك الساعات ان شاء الله عز وجل تختار البرنامج المناسب، ويعني نتكلموا لك على الاثمنه ديالو، الطريقه ديال الدراسه معنا. لدينا برنامج مكثف، هذه دروس بسيطه مجانيه يعني كننزلوها في الواتساب والفيسبوك في يوتيوب، بينما ان شاء الله عز وجل كتكون معنا الدراسه يوميا ورقم خاص ديال الاستاذ باش يعاونك ويجاوب لك على الاسئله ديالك ان شاء الله عز وجل، وتتعلم بكل سهوله وسرعه ان شاء الله. كنتمنى لك التوفيق وكنتظر التواصل ديالك معنا في الواتساب. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.